واحد من جماعتنا من ايام هم هو الشيخ هذا عراضه من غير عرف، ما يعرف الميت، هم سوي له فاتحة وبيارغه وتسمعني. وعطب يا ابو لسان الحلو يتعدل الديوان، يا ابو لسان الحلو يتعدل الديوان، عليك اليوم دلال صبح حزنان، وتون تبكي الدلال وينحب الفنيان. ويا ابو الفاتحة شاوره قال له عمي ترى المرحوم منغولي. الله وكيلك، قال النهار كله راكب له قصبه ويطارد تسمعني، وهو ابني قال له حتى كيتلي كبير ما عندنا لا دلال ولا قمقم ولا، فهي شاهدنا يعني. وحتى الحزن صار، حتى الحزن هم مو ذاك الحزن يعني، هم صار باختلاف يعني. قبل يقول هذا الدير انقاب علي وانتهى بعد، وتحزن مو داير حول كم حول بحول يمر وانت حزنان. هسه هم يمكن خربت مدري كثر الموت عندنا شي كثار. سمعنا من ايام ما حد راح زاتوت بابوه، ابوه توفى وراح زته بالنجف دفنه ورد. اول مرت عند اخوه اصغر منه وتلقاه، يا يابا يا ابويا ولك وين ابوي؟ ليش رديت التابوت خالي؟ قال له بعد اخوك ساعة ترسلنا دهينه غير توفى دفنته كان ماخذه مسمعاني لو حاجز مرجع الله يرحمه، فمن هذا الباب يعني. اهلا وسهلا.